اللجنة السرية بحضور ناصر بوريطة تكشف تقريرا مهما. ناصر بوريطة يستقبل مفوض الشؤون السياسية والأمن والسلم بالاتحاد الإفريقي. وصف إسبانيا للمغرب بالشريك الاستراتيجي يخلق بلبلة داخل الكونغرس الإسباني. وأخيرا تم وضع الجزائر في لائحة تحت المراقبة الخاصة. السلام عليكم اعزائي الكرام، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو هذا. وقبل ما نبدا كنبغي نوجه لكم واحد التحيه كبيره وكبيره جدا على الدعم ديالكم المتواصل، على الاراء اللي كتخليوها داخل التعاليق. اذا فشكرا شكرا جزيلا. اذا فغادي نمروا للمواضيع ديالنا الان. الموضوع الاول كيتعلق باللجنه السريه واللي كان حاضر فيها ناصر بوريطة، فهي غادي تخرج بواحد التقرير وغادي تكشف لنا على اشنو هو كان الموضوع. اذا فكشف تقرير اللجنه الخارجيه والدفاع الوطني مجريات الجلسه السريه التي خصصتها اللجنه لدراسه مشروع الميزانيه الفرعيه لوزاره الخارجيه اليوم الثلاثاء 9 نوفمبر الجاري بحضور ناصر بوريطة. وقد قام مجلس النواب بنشر تقرير هذه الجلسة على موقعه الإلكتروني، والذي تضمن رد ناصر بوريطة على تساؤلات البرلمانيين بشأن اتفاقية الصيد البحري مع الاتحاد الأوروبي. إذن فهذه مناقشة اللي كانت مهمة بزاف، واللي غادي تعطينا الرأي ديال ناصر بوريطة، اللي غادي تعطينا الرأي ديال المغرب فيما يخص هذه الاتفاقية ديال الصيد البحري، واللي كنعرفوا بأن الجبهة الوهمية ديال بوليزاريو أنها حطات واحد الشكاية بالمحكمة، محكمة العدل الأوروبية، واللي يعني الاتحاد الأوروبي أو الدول اللي هي عندها شراكات مع المغرب قامت بطعن في هذاك الحكم. إذن والحكم النهائي باقي ما كاينش وما غاديش يكون والو. إذن حنا غادي نشوفوا يعني شنو هو الجديد في هذا الأمر هذا. إذن فناصر بوريطة قال أن المغرب ينبغي أن يتخلص من منطق المساومة التي تنهجها أوروبا من حين لآخر. إذن فالمغرب ما بقاش قابل المساومة نهائيا. علاش؟ لأن اليوم عنده علاش، لأنه اليوم كيف ما قلنا يعني دائما راه قابض هذا الاتحاد الأوروبي، خصوصا رقابتهم من الجهة اللي كتوجعهم. وأكد ناصر بوريطة أن أي اتفاق مستقبلي مع الاتحاد الأوروبي ينبغي أن يكون في إطار احترام السيادة المغربية كمنطلق لأي اتفاق، كما أكد على ضرورة إيجاد بدائل أخرى لاتفاقيات جديدة تحترم السيادة المغربية. إذن فهذا كلام اللي هو كبير، هذا كلام اللي هو مهم، وهذا كلام كيزكي يعني الكلام اللي جاء في الخطاب المولوي السامي، واللي تكلم فيه صاحب الجلالة على أصحاب المواقف المزدوجة اللي هما هاد الناس هادو. إذن فناصر بوريطة يقول اليوم بأن المغرب يقلب على بدائل أخرى وعلى اتفاقيات مع دول اللي كتحترم السيادة المغربية. وخلال هذه اللجنة أشار كذلك ناصر بوريطة إلى الأزمة المغربية مع إسبانيا، يعني لم يكن هناك جديد في هذه اللجنة، يعني بخصوص العلاقة الإسبانية المغربية ما عطاش ناصر بوريطة راس الخيط، يعني ما كاينش جديد، فقط تكلم عن الماضي. فقال ناصر بوريطة إن المغرب المتشبث بروح حسن الجوار مع إسبانيا كان دائما يتطلع إلى أفضل العلاقات مع جارته الشمالية في إطار الثقة والاحترام المتبادل والوفاء بالالتزامات والتعاون البناء في مختلف المجالات لتدشين مرحلة جديدة. إذن في هذا الإطار كيتكلم على أن إسبانيا خلت المغرب فقد فيها الثقة، بحال يعني ما دارت إسبانيا لما دخلت إبراهيم غالي الانفصالي. إذن فهنا هذا هو اللي خلى المغرب يعني لحد الآن لا زال يعني واخد الموقف، وخصوصا احنا كنقولوا دائما أقولها وأعيدها، هو الموقف
الغامض ديال اسبانيا يعني من ناحيه الصحراء. هذا هو اللي كيخلي المغرب لا زال ما عطاهاش واحد الاشاره. وحتى هذا اللقاء ناصر بوريطه ما تكلمش على شي لقاء مع اسبانيا، ما قال والو. اذا كما اوضح ناصر بوريطه ان المغرب برم اتفاقيات مهمه تضمن له التموقع الجيد باسواق المملكه المتحده، خصوصا من بعد يعني ما خرجت من السوق الأوروبية المشتركة كشريك استراتيجي لها بإفريقيا. كما قام المغرب بتعزيز علاقاته مع باقي الدول المؤثرة خارج الاتحاد الأوروبي على غرار الشراكة الاستراتيجية المعمقة مع روسيا وإيجاد آلية تشاور سياسي مع تركيا. إذا بما أن ناصر بوريطة اليوم الثلاثاء تكلم على روسيا، إذا فهذا كيعني بان ربما يعني هذه اشاره ايجابيه، ربما ان ديك الصفقه ديال اللقاح ديال سبوتنيك واللي روسيا كتفاوض مع المغرب على يعني على غراره باش ان المغرب ياخذ منها هذه الصفقه هذه ويبدا يصنع في اللقاح سبوتنيك ويبيعوا داخل افريقيا. اذا فكنظن ان المغرب غادي يقبل هذه الصفقه هذه. وفي الموضوع الثاني فان ناصر بوريطه استقبل مفوض الشؤون السياسيه والامن بالاتحاد الافريقي استقبله بالمغرب، وكانت هناك محادثات وكانت هناك تشاورات. وهنا ناصر بوريطه أكد لهذا المفوض بأن الأمور فهي إيجابية وأن القضية راه بدات كتحسن. منذ دخل المغرب للاتحاد الإفريقي في 2017 بدات الأمور تتغير في الاتحاد الإفريقي وبدا كيزدهر شوية بشوية. إذا فهنا ناصر بوريطة أكد لهذا المفوض بأن المغرب تدعم هذا الاتحاد الإفريقي ويدعمه في تدبير الأزمات، يعني كل الأزمات بدون استثناء. والآن أمر للموضوع الثالث والمتعلق بإسبانيا، بحيث أنه إسبانيا من بعد تولي خوسي مانويل الباريس الوزارة ديال الخارجية، فهذه المهمة هذه خلاته أنه دائما في التصاريح ديالو دائما تيبين بأنه المغرب هو شريك استراتيجي مهم بالنسبة لإسبانيا وأن هناك علاقات اللي هي تاريخية وقوية. وهذا كان أكده بيدرو سانشيز اللي قال بأن المغرب ما يمكنش حنا نقطعوا معها العلاقات لأن بيننا تاريخ وعلاقة اللي هي ضاربة يعني في القدم وفي التاريخ، وبيناتنا يعني اتفاقيات إلى غير ذلك. إذن فهذا الكلام أثار موجة من السخط والغضب وأثار بلبلة في الكونغرس الإسباني من طرف حزب الفوكس. وكنعرفوا حزب الفوكس اليمين المتطرف بالعداء ديالو للمغرب، بالعداء ديالو للإسلام وللمسلمين وخصوصا للمغاربة المتواجدين بسبتة ومليليا. كنعرفوا بأن الموقف ديالو وهو معادي لهؤلاء المغاربة وكان باغي يطردهم كاملين. تنعرفوا الموقف ديالو لما قالوا بأن كاع الأئمة المسلمين والمغاربة اللي متواجدين بسبتة خصوصا كيخصهم يمشيو في حالهم من المغرب، ما عندهم ما يبقاو يديروا تماك. اذا كنعرفوا بانهم كيحاولوا ما امكن يضغطوا على الحكومة الإسبانية باش انها تدخل خصوصا سبتة تدخلها الاتحاد الأوروبي. إذا فهنا كاين واحد الهجوم شرس من طرف هذا الحزب ديال الفوكس على الحكومة الإسبانية، غير علاش أنها تقول شريك، لأنه ليس شريك لأنه يطالب بسبتة ومليليا. إذا ننتقل الآن إلى الموضوع الأخير واللي كيتعلق بالجزائر. هناك لجنة أمريكية توصي بوضع الجزائر تحت المراقبة بسبب اضطهادها لليهود والمسيح فوق أراضيها ضاربة عرض الحائط، يعني كل المواثيق الدولية وحقوق الإنسان إلى غيره، ثم كذلك ضارب عرض الحائط حرية الديانات يعني في العالم. إذن كل واحد حر في الديانة اللي كيعتنقها، ولكن ما عندهاش الحق الجزائر أنها تضطهد هاد الناس هادو وتعنفهم وتطردهم إلى غير ذلك. إذا لذلك فالجزائر اليوم وضعت في ضمن لائحة تسمى بلائحة المراقبة الخاصة Special Watch List. إذا فالجزائر اليوم ينظر إليها نظرة سوداوية، نظرة اللي هي جدا سلبية بخصوص الوضع السياسي ديالها اللي احنا شفنا، يعني الأمر اللي هو دابا كيتعلق بالجنرالات اللي هما تيهربوا من الجزائر، وهذه راها تنذر
بوقوع كارثة كبرى داخل الجزائر، وهي يعني غادية في الطريق ديال نهاية نظام الكبرانات. إذا هذا هو اللي كيبان لي مؤشر على أنه نظام الكبرانات قريب ينتهي، أو هذاك الجنرالات اللي هما كيدومينيو تماك في الجزائر، اللي شنقريحة ونزار وتوفيق، خصوصا شنقريحة اللي هو في الواجهة وكيبان، أما الآخرين ما تيبانوش يعني بزاف، ما يعني الأضواء ما مسلطاش عليهم أكثر بحال شنقريحة. هو الكل في الكل، وهو اللي كيأمر وهو اللي كينهي داخل الجزائر. فكيبان لي هذاك شي نهار غادي يديروا عليه شي انقلاب، وغادي تكون النهايه ديالو يعني نهايه مأساويه. اذا فكان هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى انكم تخليوا لي الاراء ديالكم كالعاده في التعاليق، وما تنساوش الدعم باللايكات ديالكم والنشر على مواقع التواصل الاجتماعي. بهذا كنقول لكم السلام عليكم.